أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا اللهم اكفني بحلالك والحرمك فأغنني بفضلك عمن سواك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم العظيم أن ترزقني رزقا واسعا الحلال الطيب برحمتك يا أرحم الراحمين يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا اللهم
اكفني بحلالك عن حرامك فأغنني بفضلك عمن سواك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي. يا حي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم العظيم أن ترزقني رزقا واسعا الحلال طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المحيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك فأغنني بفضلك عمن سواك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي. يا حي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم العظيم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المحيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا اللهم اكفني بحلالك والحرمك فأغنني بفضلك عمن سواك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم العظيم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا اللهم اكفني بحلالك والحرمك فأغنني بفضلك عمن سواك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم العظيم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام
السلام المؤمن المحيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك فأغنني بفضلك عمن سواك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم العظيم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المحيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك فأغنني بفضلك عمن سواك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام
أسألك باسمك العظيم العظيم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين.